السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكل المتابعين والمشاهدين. أدعو الله لي ولكم بالسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم أمين يا رب العالمين. رسمتنا النهاردة الليل ومصباح مضيء على عمود، وكيفية وضع الإضاءة من حول المصباح، ووضع الإضاءة على الأرض وعلى الأشياء القريبة زي الشجرة والكرسي اللي احنا عملنا ده. نتابع مع بعض ونشوف الخطوات. حددنا عناصر المنظر، ولو تلاحظ أنا عملت دايرة على أماكن الإضاءة، دايرة حوالين المصباح ودايرة على الأرض، دي أماكن المضاءة. ونبدأ نحط الظلام والظلال في الأماكن البعيدة، وواحدة واحدة كلما اقتربنا إلى دائرة الضوء اللي احنا حطيناها ووضعناها بنفتح الألوان شيئا فشيئا. وخد بالك وانتبه كيف ندمج الألوان الفاتحة في الألوان الغامقة أول بأول. لو تلاحظ بدأنا نفتح اللون شيئا فشيئا وبشكل دائري، انتشار الضوء في كل الاتجاهات. طبعا البؤرة دي هنضع فيها باللون الأصفر، وكلما اتسعت الدائرة طلعنا باللون الكشميري أو اللون البرتقالي اللي فيه اللون الوردي زيادة شوية، الإضاءة والحرارة. ولكن بنحاول ندمج الألوان اللي احنا وضعناها وهي لسه طرية. وهتلاحظ ان انا هبدأ باللون الوردي، واللون الوردي ساعة ما يختلط باللون اللبني هيديك الموف مع أول درجات الحرارة، اللون الموف. وانت داخل واحدة واحدة البرتقالي، واحدة واحدة تخش على الأصفر، واحدة واحدة تدخل على الأبيض اللي هو في نص مركز الإضاءة. شوف اللون الوردي اللي احنا وضعناه بدأ يحول الأضواء مبدئيا من اللون الوردي للون الموف، والأصفر يدخل على الوردي يديك البرتقالي، وهي دي الدرجات. هذا البرتقالي نسبيا، وانت طالع ليم الوردي، وبتدمج الدايرتين اللي احنا حددناهم في البداية. بتفتح الدايرتين اللي احنا حددناهم في البداية، ادي اللون الأصفر، ونطلع واحدة واحدة يبقى أصفر وبرتقالي، وانت طالع بتتسع بالدايرة. ثم بعد ذلك الوردي، ومع الوردي يختلط مع اللبني يديك الموف، وتطلع ليم البرودة خالص بعيد عن الحرارة، اللون اللبني والرصاصي. وانا عايز اقول تابع معايا جيدا مراحل الاضواء دي، لان في الاخر هندي اشعة في كل الاتجاهات قبل ما نحط بقعة الاضاءة المركزية. هتبدو رائعة وجميلة. تابع ولاحظ المراحل. نزود البنفسجية حول مركز الإضاءة، وهندمج البنفسجي ده خالص علشان التدريج الضوئي. لاحظ معايا وشوف، ومن البداية لحد النهاية تلاحظ ان انا محافظ على الإضاءة في الدايرتين اللي انا حددتهم في البداية. هنبدأ ندمج الألوان وندي بعض الملامح. تابع وشوف. وطبعا الأشجار والأشياء اللي موجودة في المكان هتبدو يعني بشكل ضعيف. هنزود باللون اللبني شوية، والرصاصي اللي هو لون الظلمة أصلا، والليل. وندي خيالات سريعة كده للأشجار وأماكن الأشجار زي ما نشوف مع بعض بإذن الله. بندمج الألوان، واللون الموف اللي أمامنا ده أو البنفسجي هندمجه أكتر وأكتر تاني. تابع معايا.
زي ما قلنا بعض الأشياء وكأنها الأشجار أو الموجودة طبعا. ظلام الليل مداري الأشياء دي، يا دوبك ظهرة خفيف كده. وأيضا إضاءة المصباح اللي لسه هيتعمل برضه حاجب الرؤية، ودايرة الإضاءة ومركز الإضاءة مزغلل العين، يا دوبك احنا مش شايفين إلا الإضاءة وخلاص. وبعض الخيالات الخفيفة زي ما قلنا للأشياء ظاهرة بشكل ضعيف. وهيبان الكلام اللي احنا بنوصفه ده وبنحكيه، هيبان جدا لما نعمل الأشياء القريبة زي العمود اللي شايل المصباح، الشجرة القريبة والكرسي اللي تحتها. فده كله يعني عوامل مساعدة للعناصر الأساسية اللي احنا هنعملها إن شاء الله الآن. بنحاول ندمج الإضاءة البنفسجية اللي احنا حطيناها دي مع الأصفر، علشان تظهر البؤرة المضيئة بقوة. ده مكان المصباح، ونطلق الأشعة يمين وشمال. شوف يعني في النهاية كده بعد ما وضعنا الأضواء والحرارة اللي وضعناها دي، نبدأ نطلق الأشعة في كل الاتجاهات زي ما هنشوف. والإضاءة يعني مفرودة شوية في الأفق، هكذا الأشعة في كل الاتجاهات أهو، علشان لما نحط المركز المضيء، الفانوس المضيء اللي في الوسط، فيديك واقعية والأشعة وإزاي انفردت الإضاءة هكذا وبهذه المراحل. وهنزود البقعة الإضائية اللي على الأرض أكتر وأكتر برضو. ونلقي الضوء بقى على الأشياء القريبة من الإضاءة، على الشجرة، على الرصيف أو التلتوار اللي احنا نعمله. ولكن بعد ما نعمل نزود ملامح الأشجار شوية. طبعا شفت الأشجار اللي تحت دي يا دوبك ظاهرة لأن أشعة الإضاءة مدرياها مزغللة العين. ما هي دي كلها ملامح لازم تكون في الاعتبار، لازم تكون في مخيلتك أو في مخيلتك، لكي تحصل على المصداقية. طبعا كل ما بعدنا عن بؤرة الإضاءة كل ما الأشياء بدأت تظهر أكتر، بس برضو بتظهر خيالات لأن زي ما قلنا ده ليل وظلمة، فكل الأشياء ظاهرة بشكل ضبابي هكذا. واحنا في طريقنا لنهاية الرسمة بندمج الألوان شيئا فشيئا زي ما احنا شايفين. الآن بنضع الإضاءة، إضاءة التالت وار، المساحة المسطحة في السور اللي احنا بنعمله ده مضيئة شوية. طبعا لسه الألوان طرية، الآخر هندي لسعة ضوئية بفرشة دقيقة كده من فوق، هتبدو رائعة. تابع معايا للآخر. وبنتوه معالم السور وانت رايح لبعيد، تاهت المعالم في ظلمة الليل بعيد عن مركز الإضاءة اللي معانا. دي الكنبة أو الكرسي، حددنا المقعد أهو، وبندي الرجول، وكذلك الظهر بنحدده بالخطوط. ظهر مائل ونحدده أيضا. طبعا الخطوط دي كلها راحة مع بعضها تلتقي لأنها خطوط بعدية كلها،
المفروض تتخيل نقطة التقائهم على خط الأفق علشان تطلع المجسمات دي صح. وطبعا ده درس الخطوط مهم جدا، اللي ما سمعوش يرجع له. ورا الكنبة دي ظل، لأن الكنبة دي عاملة حاجز للضوء، فوراها ظل هي والشجرة. فوضعنا الظل مبدئيا اهو، وبدأنا ندي العناصر القريبة اللي هي واضحة، والكشاف هيكون بجانب الأشياء دي هنعمله برضو. لاحظ معايا وشوف. وفروع الشجرة زي ما قلنا قبل كده، كل ما طلعنا من الفرع الأساسي كل ما الفروع دي كانت أرفع، في الأطراف بيكون العود أرفع شوية. وهنا العمود اللي شايل المصباح هكذا، ونبدأ نطخنه شوية من تحت وندي فيه حليته من هكذا، ونفس التعريج دي من الناحية التانية، ونلقي عليها الأضواء في المسطحات في الأماكن المرتفعة القريبة من الضوء. هنشوف مع بعض الكلام ده إن شاء الله. والفانوس بتاعنا مش هنعمله باللون الغامق، بنخليه برتقالي شوية الإضاءة، لأن الإضاءة مأثرة عليه. اللون ده فيه البرتقالية شوية. والفانوس نفسه حجم الفانوس من تحت هيكون نزود الأصفر شوية. وحتى أطراف الشجرة والفروع الرفيعة اللي اليم الإضاءة دي خدت باللون البني الفاتح، وهنفتح أكتر شوية نخليه البرتقالي كده. الإضاءة طبعا مأثرة فيه. والشجرة من هنا من يم العمود من يم الإضاءة هنخلي فيها البرتقالية والإضاءة أيضا. وخلف السور بتاعنا في ظلام، بنزود الظلمة شوية والظل شوية، ولكن من تحت فقط، لأن فوق زي ما قلنا أضواء ضوء المصباح ده مزغلل العين، مش باينة الملامح كما ينبغي. الضوء على السور ده، على حرف السور أو مسطح السور، هنزوده شوية بفرشة دقيقة الآن إن شاء الله. ولكن بنزود الظلال تحت شوية، وخاصة في الأشياء اللي ابتعدت عن مكان النور. هنا المصباح شوف اللون برتقالي ازاي، اللي احنا هنعمل بيه تحديدة المصباح نفسه. ولكن بنضع الضوء الأول، هو ده مصدر الضوء، فهو أكتر شيء أو أكتر نقطة مضيئة هي دي. باللون البرتقالي حددنا، واللون اللي فيه الصفار شوية زودنا الصفار من هنا ومن هنا، الإضاءة وأشعة الإضاءة. بالبرتقالية حتى العمود نفسه اللي شايل من فوق كده، يعني ايه فاتح شوية عن تحت طبعا. وغطى الفانوس من فوق ظاهر
بشكل برتقالي، ودي اللسعات الضوئية المتأثرة بالإضاءة اللي فوق دي. وطبعا الكرسي ومساحات الخشب اللي على الكرسي، المسند والمقعد، ولسه طبعا هنضع إضاءة أكتر بعد ما نحدد الألواح اللي معمول بها الكرسي ده بشكل بسيط إن شاء الله. ونضع برضو نفس البرتقالية على الشجرة، هنزود الإضاءة شيئا فشيئا على هذه الأشياء. الأجزاء دي متأثرة بالضوء، بحرارة الضوء. مقعد المسند، الجزء القريب بيكون أكبر شوية، والفاصل بين ألواح الخشب ظل طبعا المقعد على الأرض. أما فروع الشجر بتكون أدق طبعا في الفروع اللي في الأطراف، وطبعا باللون هنزود فيها اللون البرتقالي شوية والأصفر، متأثرة أيضا بالإضاءة. فرع من فرع، وكل ما طلعنا من فرع ليم الأطراف بنرفع وخليه أدق. لو تلاحظ اللون البرتقالي باين في الفروع اللي ليم الإضاءة، أما الفروع اللي في العكس دي واخدة اللون الغامق الأسمر الغامق، في تدريج لوني في الشجرة نفسها. وجسر ظل بين الأرض والسور وإحنا رايحين ليم بعيد. وحتى جسر الظل بياخد لون الحرارة ولون الضوء كلما اقتربنا من مصدر الضوء. هنا مضيء خالص ازاي، ولكن لما نروح ليم هناك الإضاءة بتقل شوية هكذا، ومن هنا برضو أقل شوية. الإضاءة في الجزء القريب من الضوء عالي جدا، وهنا إضاءة أعلى برضو على أجزاء الكرسي والشجرة نفس الكلام، والمقعد والمسند. كل العناصر وكل الأشياء القريبة من الضوء متأثرة بالضوء. هكذا. وحتى الشجرة بتاعتنا هتاخد نفس الأضواء علشان ننهي رحلتنا بهذه اللمسات. أتمنى نكون استمتعنا واستفدنا. دعواتي للجميع بالسعادة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك سعادة الدنيا والآخرة. متعنا يا ربنا بأسماعنا وبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. نعوذ بك يا ربنا أن نضل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك يا رب العالمين. وعلى أمل لقاء بكم منظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.